أريد أن أتحدث بتوضيح فقط عن جزئية الجوازات المزورة، وأنه حصل الاتفاق بحمد الله، وإن كان اتفاق مؤقت ولحل إشكالية البطاقات التي تصرف للبدون. فتم الاتفاق على صرف بطاقات لمن يحملون هذه الجوازات. هذه البطاقات لا يكتب فيها أي جنسية، ولا يوقعون على الاستمارة بجنسية معينة، لأن الإشكالية في السابق كان الجهاز المركزي يوقع من يريد صرف بطاقة على جنسية معينة. الآن الاتفاق، ونحن نشكر أبو يوسف رئيس الجهاز على هذا التعاون، ونشكر كذلك وزير الداخلية اللي راح نتطرق لموضوع الآلية اللي تستوعب صرف البطاقات. لذلك تم الاتفاق على أنها تصرف البطاقات، لا يكتب فيها شيء، ولا يكتب حتى في الاستمارة أي جنسية، إنما يوقع على التعهد بتعديل وضعه. وهذه الصيغة تم الاتفاق عليها، أنه يكتب بهذه الصيغة ولا يكتب بجنسية. ما يقارب 5000 تقريبا هم من يحملون الجوازات المزورة أو الجناسي المزورة، واللي كما يعلم الجميع أنهم تعطلوا من موضوع التعليم والتوظيف والمراجعات والصحة إلى غير ذلك. لكن هذه البطاقات إن شاء الله يعني تكفلهم يعني حياة كريمة من ناحية متابعة الصحة والتعليم والتوظيف. يبقى الآلية اللي سوف تصرف فيها البطاقات. طبعا الجهاز المركزي يقول لا أستطيع أن أستوعب العدد هذا بشكل سريع، فتعهد بعد طلبنا من معالي وزير الداخلية بالمساعدة في استيعاب هذه الأعداد. تعهد مشكورا أنهم يساعدون الجهاز في وضع آلية معينة، بوضع مكاتب ومقر ومكان لاستيعاب هذه الأعداد لصرف هذه البطاقات. وقد ذكرنا للإخوان سواء معالي وزير الداخلية أو رئيس الجهاز بأنه لابد من الإسراع في هذه الآلية قبل بدء المدارس في هذا العام، حتى يتسنى للإخوة من لديهم أبناء أنهم يستطيعون استخراج بطاقات ودخول المدارس. مع الرئيس الجهاز قال سوف نعطيهم أيضا أوراق يذهبون بها لدخول المدارس. هذا طبعا ما وصلنا فيه في حل هذه الجزئية، وإن كان مؤقت لكن خرجنا بهذه النتيجة الحمد لله، يعني على الأقل المتفق عليها. وهناك محطات طبعا للبدون وإشكاليات، سوف يكون هناك اجتماعات قادمة لحل بعض الأزمات الموجودة في فئة البدون. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يساهم بلدنا برفع المعاناة عن إخواننا البدون، وأن يتعاون جميع المسؤولين سواء في الجهاز أو في وزارة الداخلية للإسراع برفع هذه المعاناة وحل هذه الإشكاليات.